السلام عليكم متتبعين قناة جمال قفطان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن احوالكم ان شاء الله. وانتم كتشوفوا الفيديو ديالنا ديال اليوم. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم واحد التشكيلة جديدة من القفطان والتكشيطه اللي حاولت انني نختار لكم، يعني اخر صيحات الموضة ديال القفطان والتكشيطه. هذا الرقم ديالنا اللي ممكن تواصلوا معنا فيه الا بغيتوا تطلبوا اي موديل يعجبكم، فاحنا كنخدموا تحت الطلب. ومن طبيعة الحال اللي عجبها شي موديل تواصل معنا وان شاء الله كنخدموا يعني موديلات تحت الطلب، وكذلك كاين الجاهز. شكرا على دعمكم لينا، وكنتمنى انكم الا كنتم كتشوفوا القناة اول مرة فما تبخلوش علينا ب les likes وتابوناو معنا بتفعيل زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا.